السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم ديما تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. جيت اليوم لكم فيديو جديد باش نحضر معكم مائدة الفطور ديال رمضان اللي كتجي بشهيوات المغربية، كان منهم الحريرة، منهم مسيمن معمر في الفران، منهم الحوت هو في الفران. كاع غادي نديرو منه كل حاجة، غنديرو منها شوية شوية. هذه هي المائدة ديال الفطور، كتجي بحال هاد الشكل هذا. كنشكر المتتبعين القدام، كنشكر المتتبعين اللي دخلوا عندي جداد للقناة. كنرحب بالقدام ونرحب بالجداد، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. بسم الله على بركة الله. ملي كنبداو نوجدوا البنات، غنوجدوا المائدة الفطور، كنسبقوا الحاجة اللي كتكون مثلا تكون تبقى لينا زعما كاينه زوينة، بحال مثلا الحريشات كنسبقوهم هما الاولين حيت كيصبروا معنا واخا بردو كيجيو زوينين. صافي هنايا البنات هاد الحريشات كيجيو زوينين، كيجيو بالمذاق ديال الزعتر. غادي نشاركهم معكم شي نهار، واخا انا راه مديره شحال من نوع ديال الحريشات، ولكن كلهم تيجيو صراحة زوينين. هنايا انا سبقت هاد الحريشات، غادي نحيدهم عليا هما الاولين، عاد باش غادي نقاد معكم الحريره. داكشي غادي نديرو البنات تدريجيا باش كتجيني اي حاجة مثلا درتها كتجيني مقاده مع الفطور، تجي سخونة وزوينه مع الفطور. صافي هنايا غنبقى نقلب فيهم حتى كياخذوا اللون اللي انا بغيت. هنايا غادي ندوزو البنات نوجدوا واحد العجين باش غادي نديرو مسيمنات ديالنا بديل ديال ورقة البسطيله. عندنا هنايا 4 الكيسان ديال الفورص، تتبقى الكمية على حساب. عندنا هنايا معلقه ديال الملحة، وغنديرو هنايا واحد المعلقة ديال الزيت، زيت نباتيه، ومعلقة ديال الخل. البنات انا على الخل ما تصورش ليا، كنصحاب لكم هذاك التليفون شاعل ساعة هو طافي. راه غيبان لكم البنات واحد شوية، غيبان لكم الخل راه في العجينة. داك الخل البنات ديال تيكون ابيض. صافي هنايا غادي نجمعوا العجينة ديالتنا عيب بالماء ديال الروبيني. الماء البنات كنديروا عيننا ميزاننا، مثلا هنايا دخلت ليا كاس وربيع تاع الماء. كنخليو العجينة ديالتنا كتكون قاصحة. هنا كما شفتوا البنات سبقنا هذوك الحريشات، غادي نسبق هاد العجينة ديال المسيمنات باش نخليها تطوع، حيت باش ما طاعت كيجيونا دوك المسيمنات زوينين ومرقين. صافي هنايا غادي نديها ونجيبها واحد شوية، ما تتحتاجش تشد ليك البنات، غير واحد شوية، وغادي نجمعها ونديرها ترتاح في واحد البلاستيكه. غندهنها بشوية ديال الزيت ونديرها ترتاح في البلاستيكه هذه، باش ما عجناها البنات هي الاولى وخليناها تطوع، كتجي يجينا داك التوريق ديال المسيمنات زوين. هنا البنات غادي ندوزو باش نوجدو الحريره، الحريره المغربية اللي معروفة عند المغاربة. عندنا هنا الملحة معلقه، البزار حتى هو معلقه، سكينجبير والخرقوم. عندنا هنايا الكرافس والقزبر والمعدنوس. عندنا هنايا الحمص. عندنا هنايا الحيمات مقطعين تقاطع صغار رقاق، تنقطعهم انا قطعات رقاق ولا كانوا شي عظيمات البنات. عندنا هنايا معلقه ديال السمن وبصله، بصله محكوكه البنات. عندنا هنايا القزبر والمعدنوس والكرافس. انا عندي هنايا هادو مجمدين في المجمد. هنايا البنات مطيشه ملي كان نطحنها تنصفيها من داك العظيمات ديولها، كتجي زوينة في الحريره اللي صفيناها، كندير لها ديك الصفايه وكنصفيوها. صافي هنا درنا التوابل. هنايا العدس البنات نقيتو، درت ليه غسلته مزيان ودرت ليه الماء غليان، وغنخليه حتى شوية عاد باش غادي نرمي، حيت طياب دغيا كيطيب، حتى كي بحال الحمص يدخل معاه واحد الطياب شوية عاد ندير العدس. صافي هنا قلينا الحريره ديالتنا. ضروري ما نديرو ليها هاد المرحلة البنات باش كتجينا زوينه. غنديرو هنايا الماء طيب باش غادي نرويو الحريره. هنايا البنات انا راه درت العدس صافي. غادي نسدو على الحريره طيب، وغادي نديرو هنايا نوجدو الحشوه ديال المسمنات. درنا هنايا البصله حتى هبطات، صوطيناها حتى دبلات واحد شويه، عاد باش درنا courgette ودرنا خيزو وطريفه تاع الكفته. غادي نديرو هنايا واحد 2 معالق ديال صلصه الصوجه. وهنايا البنات التوابل كاينه غير الملحة والبزار صافي اللي كاين. غنديرو هنايا 2 معالق ديال صلصه الصوجه، وغنديرو هنايا واحد المعلقة ديال الموطارد. هادشي باش غادي نتبلو هاد البنات هاد الحشوه ديال المسمنات صافي. غادي نشحروا هاد الكفتة مع القريعه courgette وخيزو. عاد باش عندنا هنايا الزيتون، وعندنا واحد العلبة ديال الفقيع. كيبقى المهم البنات الا كان الفقيع داك اللي تيكون جاف تا هو زوين، داك الكحل تا هو كيجي زوين. كنخلطوهم، كنديرو من هذا ومن هذا صافي. غادي نخلطو هاد الحشوه ديالتنا مزيان، وغادي نعلكوها بالفرماج، هاد الفرماج المثلث، باش غادي نديرو ديك التعليكه ديال يجينا معلك البنات. شوية ديال الزعتر هنا راه حكيتو بين يديا، حيت شدانا هنايا التليفون بيدي صافي، حكيتو بين يديا صافي. هذا هو البنات اللي غادي نديرو الحشوه ديال المسمن. كتجي هاد التوابل البنات كتجي واحد المذاق اللي هو زوين بهاد النسمه ديال الزعتر والموطاد وصلصه الصوجه، كتجينا زوينة هاد الحشوه هادي ديال المسمنات. كما شفت البنات الفقيع والزيتون راه دوزتو من داك القطاعه ديال اللي تتكون تنقطعوا بها الربيع حتى ترقاقو، عاد باش درتهم. ما نديروش الزيتون واخا مقطع، ما كنديروش هكاك صاين باش كيجينا في المسمن زوين. عاد غادي نديروها البنات الشعرية الصينية، كنديروها ديال الروز البنات كتجي زوينة. كنديروا الماء تيغلى ونديروها، راه معروفة كيفاش غنديروا ليها، تطلع فيها واحد 3 ديال بحال هكا الغليات، ونطفيو عليها، نصفيوها ونقطعوها ونديروها هي الاخر حتى كنطفيو على البوطه، عاد باش كنديروا الشعرية الصينية صافي. غادي نخليو هنايا الحشوه ديالتنا تبرد، باش ما بردت كتجينا زوينة في المسمن. غادي ندوزو هنايا باش نوجدو حوته في الفران. عندنا هنايا مطيشه محكوكه، واحد 2 مطيشات كبار. عندنا هنايا التوابل، عندنا التحميره، الكمون، العطريه ديال بسطيله الحوت، عندنا هنايا شوية ديال السكينجبير والخرقوم عرق والملحه البنات، ديروا شوية الملحة. عندنا هنا القزبر المعدنوس، مطيشه الحك، عندنا هنايا الثومه، الزعتر واليازير. اليازير البنات الطري تيكون زوين، تيعطي المذاق في الحوت زوين صافي. وهنايا العصير ديال الحامض، انا راه هنايا راه عصرته، عصير ديال نص حامضه وزيت العودة البنات. هادو هما التوابل باش كنتبلو الحوته ديالتنا. انا هنايا ما غاديش نعمرها، غادي نديرها غير هكاك صافي. غنخلطو هنايا هاد التوابل مع مطيشه مع الربيع الثومه، وغادي نشرملو هاد الحوته. كتجي البنات هاد التدبيله هادي كتجي زوينة، كتعطي ديك النسمه ديال اليازير مع النسمه ديال الزعتر في الحوت وريقه ديال سيدنا موسى البنات. الا بغيتو ديروها ديروها، ما بغيتوش ماشي مشكل صافي. كنخلطو هنايا هاد التوابل هادو، كنشرملو هاد الحوته ديالتنا، كندخلو مع هاد الشرموله. وهنايا البنات بغيتو ديروا الخضره، انا هنايا غندير شوية ديال الخضرة بحال بطاطا ولا خيزو، تنديروهم تنديرو فيهم واحد النص ديال السلقه عاد باش كنديروهم مع الحوت في الفران. كتجي واحد الطريقة زوينة الا درنا ليهم نص سلقه. كنشدو خيزو دويورات وبطاطا دواور وكنسلقوهم نص سلقه مع شوية تاع الملحة. كتجي البنات هاد الشرموله هادو عي ديروها وتفكروني غتجي زوينة البنات، كتجي من داكشي الرفيع. صافي هنايا غادي نشرملو الحوته ديالتنا. ولا بغيتو البنات ديروا اللي بغيتو ديروا، فلفله، الزيتون، المهم نتوما اللي بغيتو ديروا. انا هنا درت بطاطا كما قلت لكم، نص ديال السلقه، خيزو، طرونشات ديال مطيشه وديال الحامض. صافي وغادي ندير واحد شوية ديال الماء باش غادي نصب هاد الحوته. ما نديروش البنات الماء بزاف حيت غادي نسدو عليها، وغادي هي هذيك الشرموله غادي تطلق الماء مع ديك مطيشه وداك الشيء غتطلق الماء. صافي هنايا زدنا واحد شوية ديال زيت العود من فوق من الحوته، فوق من الخضرة. غنديرو هنايا البنات هاد القاعة ديال لامينيو. صافي غادي ندخلو الحوته ديالتنا للفران، غنديروها من الفوق عاد نهبطوها من التحت. هنايا البنات كما شفتوا ديك العجين ديال المسيمن بهذه الورقة كتجي بهاد الطريقة هذه، كتجي زوينة كما شفتوا. ورقت المسيمنه عادية تنيتها على واحد شوية باش تمثل ليا ديك الحشوه. كلشي واضح البنات. كندهن بواحد، ملي كندير شوية ديال الزيت كندهن بواحد شوية ديال الزبدة باش كيجيونا ما كيكونوش البنات ميدمين. صافي وغادي نجمعوا هاد المسمنات ديالنا بهاد الشكل هذا. غادي نعاود معكم واحد الوحيدة. كيجيو صراحة البنات هاد المسمنات بهاد الحشوه هادي كيجيو لذاذين وزوينين. انا هنايا راه بديت كان ندير هادوك، نجمع المسمن. صافي هنايا البنات كما شفتوا كنطلق هاد الكريصات ديالتي على سطح العامل حتى كتبان لينا ديك الرخامه باش كيجيونا دوك المسمنات ممرقين وزوينين. وكندهنوا بواحد شوية ديال الزبدة، كندوبوها وكندهنوا شوية ماشي بزاف البنات باش كيجيونا كما قلت لكم ما ميدمينش. كما شفتوا كانتني هاد الطريف ديال هذا العجينة ديال المسمن وكنحط فوق منه الحشوه. علاش كنتنيها البنات؟ باش الجناب ديال هذيك الحشوه كتكون دايرة ما كتخرجش لينا الحشوه، كتبقى لينا ثابتة وزوينه. هنايا البنات كنجمعوا هاد العجينة ديالتنا ديال المسمن. صافي وكنبداو نلفو ونقرصوها واحد شوية. هنايا البنات دهنوهم بالزبده من الفوق غير واحد شوية، غير شوية شوية. غنعاودو نقرصوهم باش ما يجيوناش منفوخين بزاف، ونتكوهم بداك الكيردون كما شفتوا البنات. كان اللي بانت ليا دايرة كنقرصها، كيجيو صراحة كيجيو زوينين وكيجيو لذاذين. صافي هنايا البنات غندير هاد الكيردو باش ما يتنفخوش. هاني البنات غادي ندوروا الحريره. ثاني ملي كنبغيو ندوروها راه كنديروا الماء حتى كيطيب. هنايا راه درت البنات الطحين مع مطيشه الحك، هنايا ما تصورش ليا. المهم ديما كنخلط انا مطيشه ديال الحك بشوية ديال الماء، وعاد كندير الطحين نصفيه، ضروري ما نصفيه في الصفايه، وكنجي نخلطهم بجوج. صافي هنايا كندير الطحين هو الاول، غادي ندير واحد الضامه ديال كنور كتبقى اختيارية، اللي بغاها يديرها واللي ما بغاش ما يديرهاش على حساب. هنايا البنات الشعرية انا كنغسلها باش كتحيد لي هذيك الغبرة ديالتها. صافي غادي ملي كيطيب لينا الطحين شوية عاد كنديروا الشعرية. يعني البنات باش ما طاب الطحين كيجي زوين، كتجي الحريره ديالتنا بنينه وزوينه. وفي الاخر البنات غادي ندير الكرافس يكونوا طريين كيجيو في الحريره زوين. تنطفيو عليها كاع في الاخر ونديروا شوية ديال الكرافس. هنايا البنات غادي ندوزو باش نحضروا واحد العصير اللي كيجي زوين بالمونغ والليمون، كيجي صراحة زوين. كنديروا هنايا القياس ديالنا ديال سنيده، وكنديروا المونغ مع الليمون، كيجي زوين البنات. غندوزو الثاني نحضروا واحد العصير ديال الفريز مع الحليب، حتى هو كيجي زوين. غنديرو هنايا جوج المعالق ديال السنيده والحليب. هنايا الفريز عندي في المجمد كيجي زوين البنات، حيت هو دغيا كيخسر. ملي كيكون عندنا واحد الكمية كتكون كثيرة كنقادوها ونديروها في المجمد، كيجي حتى هو زوين البنات هذا العصير، غير الحليب والفريز يجي زوين. كما شفتوا البنات هادو هما المسيمنات ديالنا، كيجيو بهذا الشكل هذا، كيجيو صراحة مقرمشين وكيجيو لذاذين وزوينين. كنتمنى منكم البنات تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، كيجيو صراحة زوينين. هنا البنات هاد الحريشه تندير معاكم فيديو بهاد الحريشه، كتجي زوينة حتى هي بالنسبة ديال الزعتر. ما بقاش عندي الوقت البنات، ما بغيتش نطول لكم الفيديو، داكشي علاش درت لكم غير لقطات. هنايا درت البيتزا كتجي حتى هي بواحد الطريقة اللي كتجي زوينة، كما شفتوا كتجي معلكه وكتجي زوينة. حتى هي تندير معكم ان شاء الله فيديو. كما شفتوا البنات هذه هي الحوته اللي درنا في الفران، كتجي صراحة كتجي بواحد التتبيله اللي هي كتجي زوينة وكتجي بواحد المذاق اللي هو زوين. هنايا البنات الحريره كما شفتوا كتجي بهذا الشكل هذا، كنتمنى منكم البنات تجربوا الحريره وتجربوا مسيمنات، راه كتجي صراحة كيجيو زوينين، وكنتمنى منكم تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم. وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، ودمتم في رعاية الله، والى اللقاء لفيديو اخر ان شاء الله.